السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومساكم الله بالخير والرضا والعافية في هذا اليوم، يوم الوطن. نقدم التبريكات لمقام خادم الحرمين الشريفين ومقام ولي عهده الأمين وسمو أمير المنطقة الداعم لكل هذه المبادرات والاجتماعات والتعبير عن شعور المحبة والولاء والانتماء للوطن. مجموعة من الرسائل أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بها، وأوصي الشباب خاصة أن ينتبهوا لهذه الرسائل. الرسالة الأولى، الرقم 91. اليوم نحتفل بالعام 91 للمملكة العربية السعودية. ماذا يعني هذا الرقم؟ يعني باختصار أنه مضى 91 عاما على توحيد المملكة تحت اسم المملكة العربية السعودية، طبعا بسواعد الرجال وبقيادة الملك عبد العزيز رحمه الله تعالى. لكن قبل هذا التاريخ ماذا كان الحال؟ كان الخوف بدل الأمن، كان الجوع بدل هذا الرغد في العيش، كان التناحر، كان القتال بين الناس، كان القوي يأكل الضعيف. لا تتوقع أن هذا الحال الذي تعيشه اليوم أيها الشاب من الأمن ورغد العيش والطمأنينة والفرص الوظيفية وكل الرفاهية التي نعيشها، لا تتوقع أنها هي الأصل، بل هي نعمة أنعم الله بها علينا بعد توحيد المملكة العربية السعودية. ولذلك تذكر هذه النعمة في مثل هذا اليوم يعيننا على شكرها، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. هذه الرسالة الأولى للشباب. الرسالة الثانية، وهي من الأهمية بمكان، أن نفهم ما هو مدلول ومفهوم ومعنى الوطنية الحقة. أقول لكل شاب: لا تظن أن الوطنية فقط أننا نضع أعلام الوطن على السيارة أو نضع حتى صور قادة الوطن على السيارة. لا لا لا، الوطنية هي عمل وانتماء وشعور. الوطنية حقيقة أن تشعر أن كل مكونات الوطن كملكك الخاص الذي تدافع عنه بكل ما أوتيت من فهم وكل ما أوتيت فيه من إمكانيات. اليوم الشاب الذي يضع علم المملكة العربية السعودية ثم هو يعبث بسيارته في الشارع هو لم يفهم الوطنية. اليوم الأسرة التي تفرط بتربية أبنائها وتسلم هؤلاء الأطفال مثلا لخادمات غريبات الدين، غريبات الثقافة، غريبات اللغة، ثم إذا جاء يوم الوطن لفته هذه الأسرة بالأعلام الخضراء، أنا أقول عذرا أيتها الأسرة، أنت لم تفهمي الوطنية. المعلم الذي يردد نشيد الوطن في هذا اليوم وهو مع ذلك مقصر في وظيفته هو لم يفهم الوطنية. التاجر الذي يرعى أحيانا احتفالات الوطن لكنه قد يغش في تجارته أو قد يرفع الأسعار بشكل مؤذي للناس هو لم يفهم الوطنية. أيضا من الأهمية بمكان أن نشير ونحن نعيش أحداث اليوم الوطني، أن نشير إلى هذه الرؤية الطموحة لسمو ولي العهد. هذه الرؤية يا شباب لن تتم حقيقة إلا إذا تفهمنا أن الهدف يحتاج إلى جهودكم، إلى التضحيات، إلى الصبر في أوقات مثلا البناء، لأنه الذي يريد أن يصل إلى قمة الجبل لابد أن يتحمل عناء الصعود، ومن يتهيب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. في آخر هذه الرسائل قدم شكري الجزيل لسعادة المحافظ وسعادة رئيس البلدية وأمين لجنة السياحة على جهودهم التي أثمرت حقيقة هذا الاجتماع المبارك. أسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في الجهود. اللهم آمنا في دورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وارزقهم اللهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه، وجنبهم بطانة السوء يا رب العالمين. شكرا للجميع.